السؤال الأول: أحسن الله إليكم، حكم الصلاة المفروضة في الأبراج المقابلة للحرم المكي. حكم الصلاة المفروضة هو طبعا لا مفروضة ولا نافلة، الصلاة جائزة، لكن قصده مع إمام المسجد الحرام، إيه مع إمام المسجد الحرام. طبعا إن كانت الصفوف متصلة بسبب الزحام فأرجو أن الصلاة صحيحة، ولا سيما إذا كان في مكان يرى بعض من في الصفوف سواء من داخل المسجد الحرام أو يعني خاصة بعض الآن المصليات في هذه العماير لها زجاج بحيث أن الصف الأول يرون اللي تحت في الشارع أو يرون، فهذه صلاتهم صحيحة. لكن من استطاع من الرجال، أما النساء فالأفضل لهن أن يصلون في أماكنهم سواء جماعة مع إمام المسجد أو فراد، هذا أفضل لهم، لأن الرسول قال لا تمنعوا، إحنا يا رجال ما نمنعهم، لا تمنعوا إماء الله مساجد الله وبيوتهن خير لهن. بس يا أختي يا كريمة يا أمي يا بنتي يا زوجتي، أنت تبين 100,000 صلاة ترى تحصلينها في الفندق بدون ما تتعبين نفسك مع رجال ولا تزحمين نفسك ولا تروحين تركضين وتطيحين وتحطين راسك في حضن رجال ولا وراء رجال ولا في جنب رجال. هذا مما أراح الله به النساء، هذا مما أراح الله به النساء، لا عندهم هرولة في الطواف، نعم، ولا في السعي، ولا تجرد مثلنا في الإحرام، مستورة من كل جميع النواحي، ولا تؤمر بحضور الجماعة. كل هذه تكريم للمرأة وحفظ لها وإراحة لها، يكفي تعبها في الحمل والولادة والحيض وخدمة البيت وعيالها وزوجها. لكن الجهل هو الذي، ورحم الله ما يروى عن أبي حنيفة إن صح عنه أنه قال العلماء في راحة. نعم.